عليكم مشاهدين، كنتم مزيانين بخير؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير في احسن احوال. الله يا ربي. تحياتي لكم كنتو داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، وفيديو جديد النهار جديد. المهم خليكم معنا، كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم فيما كنتو داخل الوطن وخارج الوطن، ومرحبا بكم معنا ومرحبا بالناس الجديدين اللي دخلوا، والف مرحبا والناس اللي متابعينا من الاول تا هما مرحبا، ما نساوهمش. المهم خليكم معنا، نشارك معكم العشاء ديالنا ان شاء الله. ندير شعرية الصفا. المهم خليكم معنا. عليكم مشاهدين ديالنا، كنتم لاباس بخير؟ مرتبا مع الدجاج الشعرية الزفة. ولا كتب عندنا حتى العصير كاكي. المهم خليكم معنا. ها انتم المشاهدين ديالنا، ها الشعرية ديالي طبعا درنا الزيت مزيان ان شاء الله يا ربي. العونه تفوق الزيت مزيان باش ما تعجنش مزيان ان شاء الله يا ربي، باش ندخلوا لهاد الزيت باش ملي نكبوا عليها الماء طايب ما كتعجنش. ها نتوما، ها هو هذاك فيها الزيت مزيان باش ما تعجنش ملي نكبوا عليها الماء طايبين، ما يوقع حتى شي حاجة. كاينه الماركة اللي كتخسر. ها نتوما دابا انا دخلت لها الزيت مزيان بزاف الزيت، ودابا غنديرو واحد الكسكاس نديروها تفور ان شاء الله يا ربي. صافي فيها التفويره، نكبو عليها الماء طايب. الماء هو غلا، ودابا غنديرو الكسكاس ان شاء الله يا ربي. عاد طلعت التفويره فيها ونكبو عليها الماء طايب. المهم نتوما معايا، انا كنقي هاد اللوز كانوا عندي نسمة البوطه. الماء انا كنهرس اللوز. يعني مشات ديك تمر. ودابا غنشوفو الشعرية ان شاء الله يا ربي واش تبخرت، واش طلعت فيها التفويره. نكبو عليها الماء طايب ان شاء الله التفويره، ودابا غنكبو عليها ان شاء الله الماء طايب. ها نتوما نكبو عليها الماء دابا. وهنايا هذاك تقريبا رياض القصعه هاد الماء صلباني. دابا نرجع نخوي عليه هنايا. هانتوما دابا غندير لها شوية د الملحة، ها نتوما هي شعرية هنا ما كتعجن ما والو، واخا كتكبوا عليها الماء طايب. ملي كتكون ماركة مزيونه، الا كانت ماركة عيانه كتجي بحال العجينة اللي كتكبوا عليها الماء. صافي دابا نخليها شوية تشرب هاد الماء ونرجع ان شاء الله ديك الساعة نردها تبخر. ما تجبدوش يا كدرس. نتوما المشاهدين جوجتوني اذا كنقطع الكاكي. ما تنساوش ال like و partager ودعمونا. انا دابا غنزيد الزبيب غندير الطبخة ان شاء الله يا ربي، نكمل الطياب ديالها. بسم الله. تفور مزيان صراحة، هي دغيا كطيب، كنكبو عليها الماء طايب، غنخليها تفور مزيان والصحن نحيد ان شاء الله يا ربي. هي طايبه ملي كبرتي انا عندي العصير. ها هي انا فردوس المساعدة ديالي خدامه هنايا. عندنا الحليب، هنايا درنا يطرو تقريبا بالحليب، وهذا درنا يطرو غنحمطو. ودابا ان شاء الله غنسلقو ونقلي بلاتي. المهم والسكر فردوس كدير السكر للعصير. المشاهدين ندير السكر، درتو 3 معالق. ديك البريك ما عرفتش عملتو هو ديال الزيت وطيرتو مع رجلك. ها انتم انا درتو هنايا خليه يغلي ساعة ان شاء الله ونقيه ونقليه. انا ضامن شهر. صافي هو اللوز ديالي تسلق ودابا غنقيوه ان شاء الله يا ربي وساعة نقليوه. السكر glacé طحنته، ما كانش عندي السكر طحنت السكر عادي. ها انتم فردوس كتنقي لي اللوز كتعاوني حتى هي. ها انتم ها الشعرية ديالي تفورات ودابا نحيدها من الكسكاس. ها انتم ها الشعرية ديالي، شوفوا ما كتعجن ما والو. ها انتم المتتبعين ديالي، انا كنقلي اللوز ديالي كنقليها في الزيت باردة باش ما كيتحرقش، كيجي مزيون كيجي مقرمش. والشعريه ديالي تفورات ودابا نحيدها ان شاء الله يا رب. وهي ها انتم المشاهدين ديالنا السفه ديالي ها هي دابا طابت. دابا جبرتو نمشيو نتعشاو ان شاء الله يا ربي. عبد الله يحمد الزبدة. المهم اي زبدة اللي عندكم. والسكر glacé حتى هو على حسب الذوق، حيت كاين اللي كيبغي حلوة كاين اللي لا. نحرك هادشي مزيان ونرجع معاكم. حيت سخونة ما كنقدرش نخدم بيدي. داك الزهرة فين ورا فين. ها انتم المتتبعين، ها السفه ديالي سخونة. السفه ديالك انا جي مبغاتش تمونطا مرة ديالنا. انا كنفيني الطبسي ديالي كتمونطي انا جي. ياه انا كنمونطي القصعه وانت عاد مونطي الفيديو. صافي. والله العظيم انا كنمونطي القصعه عباك غنمونطي الفيديو. صافي، دابا عاد ال finition بدا كيبان، المونتاج بدا كيبان. هذا ما جاش معمر. كتجيب الزبيب واللوز مزيان. كتجي واعر، حتى المذاق ديالها كيجي مزيان. روعه. وعا سمحوا لنا كانت شي وحده كتوحى من المتتبعين ديالنا، والله العظيم تسمح لنا، ولا كانت قريبه مرحبا بها على الراس والعين، دائما كنقولها لكم والله العظيم سمحوا لنا. جوج هانتوما المشاهدين جبرتوني كنطحن، انا كنطحن العسل. ها انتم المتتبعين ديالنا، ها السفه ديالنا جاهزه. كتذوقها بالطحين ولا بالنشا ولا السكر. بالسكر glacé. سكر glacé. نسيت كنت نعمل واحد معلقه القرفه ما عملتهاش في الاول، ماشي مشكل نعملو هذا. لا في الراس. نذوقو به حتى هي. عبد الملك معلم قال لك عملها في الراس. القرفه اذا كتجي مرة بزاف لا دير بزاف. راك وصلتي للنهاية ناشي. صافي. النهاية ولا نصف النهاية؟ الشكل النهائي. هذا الشكل النهائي دابا. الشكل النهائي المشاهدين ديالنا. خسارة كانت ناقصة. قولي شنو ناقصة هذه السفة عندك؟ الحلوى المخللة. لا. ما عرفتش. التمر. التمر كاين. كاين التمر، التمر عاد تجيب لها التمر. التمر منا نديرو رفيسة ولا؟ والله الا كان التمر كاين اللي كيعملها بالتمر. شفتها انا، شفتها بالتمر. والتمر والكركاع. شي نهار نعملوها ان شاء الله مدفونة ونعملوها التمر. المشاهدين ديالنا حق الساعة ما شاهيناكم فيها، مرحبا بكم تعشوا معنا الا قبلتوا علينا. والله العظيم مرحبا بكم والف مرحبا. ها العصير فردوس طحنتنا العصير، ماشي فردوس يحطوا بس في الكوزينة. ها انتم شوفوا العصير كيجي تبارك الله مزيان. سبحان الله، هو كيجي بحال l'avocat نجي الطيبة ديالو. كيجي بحال مذاق l'avocat. يعني اللون مبدل وصافي، مذاق l'avocat سبحان الله العظيم. كيجي مزيان والمذاق ديالو كيجي غزال والثمن ديالو مناسب. اصلا ما كيكون l'avocat عامله 50 درهم ولا 40 درهم، الثمن الكاكي ما كيتجاوزش 20 درهم 25. تبارك الله. في هاد الساعة دابا يعني كاين رخيص، كاين ب 12 درهم 13 15 درهم. ها انتم المشاهدين ديالنا السفه ديالنا هي هذه طابت، ودابا غنتعشاو ان شاء الله يا ربي. والسلام عليكم وتهلاو في راسكم حتى فيديو اخر ان شاء الله يا ربي. ما تنساوش تخلي معكم واحد ال like واحد التعليق مزيون، ومرحبا بالناس اللي دخلوا جدادين والف مرحبا، والناس اللي كانوا متابعينا من الاول طبعا حتى هما مرحبا بهم. وكنشكروا الناس ديال اليوتيوب والناس الفيسبوك، المهم المتابعين ديالنا فيما كانوا، يا داخل الوطن يا خارج الوطن. السلام عليكم. السلام عليكم المشاهدين ديالنا.